السلام عليكم الناس الكل، فيديو جديد قناتكم مستر سايبر نت. انا هادي وهذه قناتي مستر سايبر نت، نحكي فيها في كل ما يخص cyber security والسلامة المعلوماتيه بالدارجة التونسية بطريقة سهلة ومفهومه وبسيطة ومبسطه. فمن غير ما نطول عليكم بالمقدمات البايخه، خلينا نبداو في الفيديو متاعنا. Alors، تخيل معايا تبدا قاعد في قهوة والا resto والا مكتبه والا مول والا اي بلاصة فيها réseau public، فيها واي فاي مفتوح للناس الكل، واللي يجي connecté ومرحبا بكم الناس الكل. So تكونكتي انت وما عرفتش قاعدين تبدو انت واصحابك مثلا تخروا ولا تخدموا ولا تعملوا في حكاية que ce soit بالبيسيات ولا بالتليفونات، وانتم في نفس الوقت ما عندكم حتى فكرة على الناس اللي مكونكتين معاكم على الواي فاي هذاك. فبالتالي باش تلقى روحك مكونكتي، تنجم تكون مكونكتي مع مخترق والا هاكر. فالهاكر لانه ينجم يعمل حاجة اسمها ال man in the middle attack. ف فيديو اليوم باش يكون على ال man in the middle attack، وخليني نفسر لكم ايش معناها man in the middle attack. قبل كل شيء، نفترضوا اللي عندنا router. So سي الراوتر هذا مكونكت عليه ال device متاعك، ال device متاع صاحبك الاخر، وال device متاع صاحبك الاخر for example، وال device متاع الهاكر بالطبيعه. Alors، so ال router هذا يشوف فيك انت ك MAC address و IP، وانت تشوف الراوتر كيف كيف ك MAC address و IP. فالهاكر شو يجي يعمل لنا؟ يجي ينتحل شخصية الراوتر ولا ينتحل ال IP نتاع ال router وال MAC بتاع الراوتر في الاخر بالنسبة لل device نتاعك. فال device نتاعك تجي باش تكونكتي ولا بيجي تبعت request ولا الراوتر بيجي يرجع response، باش يرجع لي انا كهاكر، ومن بعد انا نرجعه لل device نتاعك ولا نعديه لل router. So ال router بالنسبة لل device نتاعك هو انا، وال device نتاعك بالنسبة للراوتر هي انا. واضحين ولا؟ فهذه ايش معناها man in the middle attack والا ال man in the middle traffic. So في اللحظة دي ايش باش نولي نجم نعمل انا؟ Globalement، تولي اي request انت تبعثها للراوتر انا نجم نراها، واي response جاية من ال router لل device نتاعك انا كيف كيف نجم نراها. فبالتالي نصبح انا في وسط، هذه اللي تتسمى man in the middle attack، رجل في منتصف الهجمه. فاش نجم يعمل تو؟ احنا نبقي نحكي لكم في ال history هذه والحكاية هذه الطويلة شويه. شو نجم يعمل بالضبط تو ال hacker globalement؟ Alors، ال hacker والا ال man in the middle في الاخر اللي هو الهاكر ينجم يشوف اي حاجة تعملها انت ولا اي request تبعثها انت للراوتر، واي response يرجعها ال router لل device متاعك، ويصبح عندها الحق يرى اي حكاية منهم الحاجات les logins وال passwords متاعك، quel que soit اي حاجة انت دخلت لها، اي فيديو تفرجت فيه، وينجم يوصل حتى للمكالمات اللي عملتها انت عبر الانترنت، quel que soit كانت من واتساب، ماسنجر، والا جوجل ميت، والا اي حكاية فما traffic متاع فيديو ولا audio بيناتهم. في الاخر كما حكينا، الهاكر ينجم يشوف اي traffic متعدية globalement. فما غير ما نطولوا بهالنظريات، خاطر برجولية انا ما نحبش الحاجات النظريه، خلينا نمشي لتطبيقي فيسع فيسع. باش نمشيو احنا توا لل Kali Linux باش نعملوا حاجة مزيانه على الاخر. اول حكاية بازركم ما شافش ال reel اللي هبطته، فما حاجة اسمها network card، تكون حاجة تشبه هكا. Bon، هذه antenne نتاع WiFi، but هي حاجة تشبه الهكايا، فيها USB، puisque الاخرى راكبه في ال PC، ما نجمش، ما عنديش زوز باش نحيهم حاسيلو. Alors، يكون فيها port USB ويكون فما انتين تدعم حاجة اسمها ال monitor mode، اللي هي تنجم تبعث packets وتنجم تتنصت ولا ديتكتي ال packets المتعدين في ال network globalement. Bon، حاجة كيف هكايا، في الاخر هي network adapter. So باش نمشيو احنا لنا، فباش نعمل ifconfig باش نشوف عندي لنا اللي هي ال etherlink بتاعي، وعندي WLAN 0 اللي هي فيها ال IP بتاعها 192 168.1.20. So احنا باش نعملوا لنا؟ باش نمشي لحاجة اسمها bettercap، باش نعطيها iface WLAN 0، معناها امشي لي ولا كونكتي ولا استعمل ال network ولا ال network adapter ولا ال network card ال external بتاعي اللي هو WLAN 0. So voilà، دخلنا حاجة كيف هكايا، طلعت لنا 192 168.1/.0/24، وال IP نتاعي هو 192 168.1.20. So باش نجي نعمل لنا help، شوف شنو نجم نعمل لنا. Alors. طلع لي قال لي فما عندك حاجات modules اسمهم ال anyproxy، اسمهم ال aprest، كتا ال arpspoof، ال blue recon، et cetera et cetera et cetera et cetera، UI ticket، TCP proxy، WiFi، et cetera et cetera. فاحنا باش نعملوا لنا بال bettercap؟ باش نحاولوا نديتكتيو ال devices اللي مكونكتين معانا ونتنصتوا على device من les devices هذوما، au même temps نشوفوا ال packets المتعدين، وفي الاخر نجموا tout simplement for example نهاكي والا نوصلوا ال accounts ولا حكايات نجموا نشوفوها من ال device نتاع ال victim نتاعنا globalement. فاول حاجة باش نعملها اللي هي باش نعمل ال netprobe، ولا باش نعمل for example help net dot probe، اللي هي الاخت هذه netprobe. هي not running but انا باش نعمل help شوف ايش تعمل بالضبط. so netprobe dot mDNS. bon، كيفاش نخدمها؟ start network hosts probing in background بال netprobe on. so ايش تعمل بالضبط هي؟ bon، not running، keep probing for new hosts on the network by sending a dummy UDP packet to every possible IP in the subnet. So ايش باش يعمل بالضبط هذه؟ باش يبعث dummy UDP packets لل IP يات المكونكتين وال IP يات الموجودين في ال the same network نتاعي. ف tout simplement باش نمشي نعمل net dot probe on ونكليكيو على entrée. so كعملنا net probe on، ديتكت لي quelques devices موجودين اللي هما 192 168.1.15، قال لي detected. Two endpoint اخرين، وعندي ال 192 168.1.18 detected. so لنا كيفاش وراني ال data ما عجبتنيش، ف tout simplement نجم نعملو net dot show، فيوريهم لي في شكل table يكونوا منظمين. so IP لنا، ال MAC address، name، ال vendor، sent، received and seen. so عندي IP ات لنا اللي هو 192 168.1.18 و.15.1.20. so الواحد قال لي راهو gateway. لنا عطاني ال carte network card نتاعها، لنا كيف كيف ولنا كيف كيف. so لنا باش نجيو نعملوا حاجة اللي هي حاجة اسمها spoof. so باش نعمل لنا help arp dot spoof. so في ال bettercap اي command ما تعرفهاش تعمل بالضبط، just تكتب قبلها help. so help arp.spoof يطلع لي لنا ال description بتاعها: keep spoofing selected hosts on the network، keep spoofing selected host on the network. خليكم مخاخكم نفسر لكم شوية اخرى تعمل بالضبط. so باش تلانسيها arp.spoof on، وباش توقفها arp.spoof off، وعندك ال ban، عندك spoof وعندك ال ban on و off. به، فما parameters تاخوهم اللي هما كيما لنا arp spoof full duplex، تاخو boolean، if true both the targets and the gateway will be attacked. ايش معناها بالضبط؟ so قال لك لنا كي باش تعمل arp spoof full duplex باش يصير لك الفازة اللي حكيت لكم عليها، مثلا الراوتر يراني انا ال victim وال victim يراني انا ال router، so تصير فنكون انا في منتصف ال traffic ولا منتصف الهجمة globalement. so otherwise only the target. وقتاش؟ قال لك اذا كان الراوتر فما فيه ARP spoof protection، so باش نتاكيو كان ال user برك والا كان ال victim نتاعك برك، ال gateway ما يتمسش. alors وعندي لنا حاجة اخرى مهمة جدا اللي هي arp spoof point targets comma separated list of IP addresses، MAC addresses or alias to spoof، also support nmap IP range، default your subnets. so عندي ال full duplex اللي هي تعمل الفازة متاع اني نكون انا في منتصف الهجمة، وعندي targets اللي نحطهم باش من بعد نعمل اليوم حاجة اسمها sniff. so باش نعملو توا set arp dot spoof dot full duplex true. so انا باش نحاول نكون انا في منتصف الهجمة بالنسبة للروتر وبالنسبة لل victim متاعي. so set arp spoof full duplex true، باش نعمل arp dot ولا set arp dot spoof dot targets، باش نجرب على 192 168.1. 0.18 واركح يهديك ربي به. Paste، boum. وباش نعمل توا arp.spoof on باش نلانسيها. So ال IP هذايا باش يكون نتاع ال device هذه اللي هي Tecno Pop 5، اللي هي device تبع ال labs يعني اللي généralement نجرب عليهم. ف let's go، arp spoof on، entrée. So غادي لنا قال لي full duplex spoofing enabled، arp spoof started، probing one targets. وقاعد يستنى. يستنى فيش بالضبط تو الولاد؟ استنى في حاجة اسمها sniff. Sniff معناها هي الشمشمة، باش تبدا تشمشم هكاي في ال networks ولا في ال packets اللي قاعدين يتعداو في ال network globalement. So باش نعملوا حاجة مزيانة على الاخر تو، باش نعملوا set ولا net.sniff sniff on. تو باش نبدو عملية التشمشيمة متاعنا. So اي حاجة تو انا باش تصير لي لنا globalement، اي حاجة ندخل لها باش تظهر normalement غادي. تو دخلت لل test.php.vulnweb.com باش نوريكم حاجات خاطر فيه. So bon، ما خرج شيء. تعال نجرب ندخل مثلا يوتيوب. Voilà، netsniff HTTPS من 192.168.1.18 دخل اليوتيوب. Bon، لنا apparemment فما حاجة تابعه الفيسبوك. For example، انا نحب نجي نعمل نفسر لكم حاجة مزيانه على الاخر توا، اللي هي باش تكون تفسير نتاعها في الفيديو الجاي، اللي هي باش نعمل test php.vuln.com وباش نعمل login. So لنا تشوفوا الاولاد اللي عندي لنا البروتوكول خرج لنا اللي هو HTTP من test web.com et cetera. So باش نجي نعمل لنا for example sign up، باش ندخل لل sign up، باش نمشيو لل bon، خرج لي username و password اللي هو ال login globalement. Bon، معرفش اللي كانت تظهر في ال cam والا لا، باش نحاول نظهرها لكم. Voilà، لنا شوية اللي هي voilà، هاي login page تاع ال vulnweb.com. So باش نعمل username for example هادي. نفترضوا اللي انت قاعد تعمل توا for example في login للماش لاي حاجة كانت، que ce soit paiement ولا ما عرفش انا n'importe اي حكايه، فيسبوك، جيميل، اي حكايه. So باش نجي نعمل لنا password اللي هو for example هادي مرة اخرى، باش نعمل login. So look، boum، شوف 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 طلع لنا، شوف شنو نجم يرى ال hacker globalement. انا لما تحل ال compte نتاعي مريقل، show test، so ال host test.php.vulnweb.com، upgrade interfaces، upgrade insecure request 1، etc etc etc. ولنا اعطاني ال body اللي هي ال username هادي وال pass هادي. So فما سؤال باش تسال توا لنا. Bon، نحكيو لنا بما انه البروتوكول HTTP، mais اذا كان البروتوكول HTTP HTTPS ماهيش باش تصير الحكاية ذي. Mais ديما السارق يغلب لحاحي، وديما الهاكرز يلقاو solutions للحاجات هذوما. ففما حاجة اسمها downgrade from HTTPS to HTTP اللي باش نراوها في الفيديو الجاي. ولنا يكون الفيديو متاع اليوم وفاء، ونستناوكم في الفيديو الجاي. قبل ما نوفي الفيديو، رد بالك تكونكتي على public WiFi ولا public network وانت ما تعرفش العباد اللي كونكتين معك. Peace.